بسم الله الرحمن الرحيم. الهدف ديالنا هو لي بروسيدور ستوكي دون اس كيو ال سيرفر. اذا الهدف ديالنا هو كيفاش خلق هاد لي بروسيدور ستوكي واللي هما عباره عن في الاصل راهم عباره غير ديال روكيت، ولكن تيتخزنوا باش نقدروا نستعملوهم مره اخرى، وتيكون لو طو ديال ليكزيكسيون قل من لا روكيت لانهم بري كومبيلي وانتربريتي يا ربي. اذا الهدف ديالنا هو كيفاش نقدروا نكرييو دي بروسيدور ثلاثه انواع: اما بروسيدور خاوي، اما بروسيدور افيك بارامتر، اما بروسيدور افيك بارامتر دو سورسي و بارامتر دو سورسي، دي بارامتر دو سورسي دي بارامتر دونطري. اذا نشوفوا الحالات بثلاثه. اذا نتخيل عندنا واحد الفيل سيليكت ايطوال فروم فيل فيها نيميرو دو فيل، نون ديال الفيل والكود والتوتال. اذا نصايبوا مجموعه ديال لي بروسيدور ستوكي باش نفهموا بانهم راهم بحال لي روكيت. اذا غنمشيو هنا عند لا باز دوني اللي خدامين به، غنمشيو عند بروغرامابيليتي وغنمشيو عند بروسيدور ستوكي. اذا اول حاجه هو بروسيدور ستوكي نقدروا نصايبوا سامبل مثلا. اذا هادشي ديال ما عندنا ما نديرو به، نقدروا نحافظوا بالكومونتير نقدروا هذه. اذا غنحاولوا نصايبوا البروسيدور ستوكي العادي بلا بارامتر دونطري بلا بارامتر دو سورسي، بدون بارامترات. اذا 150 فوالا، نبدلوا الفرنسيه كما هنا ونديروا كرييت. فوالا كرييت بروك، اما دير كرييت بروك ولا دير كرييت بروسيدور اللي بغيتي، وسمي السميه ديالو all city par exemple، all city كاع لي فيل par exemple. هنا ما عندنا لا بارامتر لا والو، نقدروا نديروا از ونخدموا خدمتنا. مثلا بغينا كاع لي فيل، اذا هي select étoile from ville اذا غيكون هو هذا. لاحظتي بانه راه عباره عن روكيت عاديه غير لونتيت اللي خصنا نحفظوه. اذا غنمشيو نيكزيكيتيو، ها هو. اذا غنتاكدوا بانه كاين هنا. اذا غندير واحد اكtualiser، نمشيو بروغرامابيليتي، ندخلوا ستور بروسيدور وغنلقاو واحد سميتو اول سي سي ولا كاع لي فيل. اذا باش نيكزيكيتيو غنمشيو لعند نيو كويري نوفيل. فوالا نحاولوا نيكزيكيتيو هذاك البروسيدور. اذا نديروا اكزيكيوت ولا اكزيك ولا اكزيكيوت اللي بغيتي. اكزيك السميه ديال اول سيتي بار اكزومبل. فوالا نشوفوا ان شاء الله هو كاتب لنا اول سيتي. غنكزيكيتيو باش خرج لنا النتائج اكزيكيوتي. اذا ها هما كاع لي فيل. اذا نشوفوا الحاله الثانيه هو ان بروسيدور ستوكي بواحد البارامتر، عنده بارامتر متغير ك بارامتر دو سورسي، يعني عنده بارامتر. اذا نفس بروسيدور ستوكي نيو. فوالا غنحاول انني نسد هذا الشيء كامل، استسمح. فوالا اذا هنا نحول هذه 150 توجور فوالا باش تبان لنا الكتابه. اذا نحاولوا كرييت بروك هذه المره ثاني ولا بروسيدور اللي بغيتي، السميه ديالو فيل باغ ريجيون. فيل باغ ريجيون يعني الكود ديال الريجيون. فوالا نتفكروا بان عندنا درنا سيليكت ايطوال فروم فيل اكزيكوتي، عندنا واحد الكود ريجيون اللي هو اللي بغينا نديرو حنا كبارامتر. اذا نرجعوا لهذا، نرجعوا لهنا. اذا كما قلنا كرييت اول ريجيون، غنديروا السمح وغنديروا واحد البارامتر دونطري في هذه الحاله. اذا اروباسك دائما البارامتر هو نيم ريجيون والتيب ديالو هو انت. فوالا ونمشيو عند از، وهاد المره سيليكت étoile from ville where يعني كود فيل، ولا نمشيو عند فيل بوان كود فيل باش ما نخطئوش يساوي هذاك البارامتر اللي هو هذا هو نيميرو دو ريجيون. كونترول سي كونترول في. اذا الحمد لله هو هذا اكزيكيوتور، ما كاين لا خطا لا والو الحمد لله. نمشيو اكtualiser، نلقاو في بروغرامابيليتي ستور بروسيدور هو فيل باغ ريجيون. تيبقى لنا دابا كيفاش نقدروا نديروا ليه ليكزيكسيون. ليكزيكسيون غنديروا هذه المره اكزيك. السميه ديال البروسيدور ديالنا هو دي بي او بوان. اذا فيل بار
région. إذا ville par région. ها هي ville par région. ولكن عندها واحد البارامتر. هنا البارامتر سنديرو وحده. مثلا أنا بغيت الأن ريجيون شاوية هاد اللي غتكون فيها فقير صالح وبني ملال. فوالا. إذا إكزيكوتيها خاص تعطيني جوج ديال لي لين. إكزيكوتي. كاين هاد ريجيون إيكالا أن. فوالا. مزيان لأن درنا سيليكت إطوال. فوالا. لأن مشينا هنا. بار ريجيون كود ريجيون إيكالا أن. مزيان. شوفوا لي بارامتر هو انت. البارامتر هو انت كما قلنا. الا بغينا نبقاو نبدلو نقدروا نديروا ليه موديفيكاسيون. سيليكت اطوال فروم فيل وير كود ريجيون. استسمح انني كود ريجيون ماشي كود فيل. اذا كنا درنا كود ريجيون اللي باش يعطينا جوج ديال الحويجات. وهنا نقدروا نديروا ليه نسجلوه. نقدروا نسجلوه في شي بلاصه ونقدروا اكزيكيتيوه. فوالا التر نبدلوه. بدلنا التر بروسيدور باش يدير. دابا نحاولوا نعيطوا عليه باش يدير لنا دوك جوج ديال ليلين. اذا لا اكزيكوتيت هاد المره راح تعطيني جوج ديال الحاجه. اذا تقدر دير بوطون دروات موديفير هو غيعطيك السانتاكس ديال التر ولا دير التر اوتوماتيكمون التر السميه ودير هذه. اذا لي بارامتر تكون بقى لنا دابا ثالث حاله هو ان بروسيدور ستوكي اللي عنده ان بارامتر دونطري وعنده ان بارامتر دو سورتي. تخيلي الا بغينا مثلا نحسبوا النومبر ديال لي فيل ديال واحد الريجيون ديال واحد الكود ديال واحد الريجيون دوني كوم بارامتر. اذا نفس لي زاستيس بوطون دروات نيو بروسيدور ستوكي. نحيدو هادي كما قلنا نديرو 180 باغ اكزومبل. نكرييو شي بروسيدور ستوكي اللي عنده بارامتر دونطري وبارامتر سورسي. كرييت بروك غنسميوه مثلا نسميوه نومبر مثلا نومبر فيل باغ ريجيون باغ اكزومبل. نومبر فيل باغ ريجيون. عندنا واحد البارامتر الاول اللي هو النيميرو دو ريجيون. numéro de région int comme input virgule ونصيبو ارobasك واحد جديد اللي هو ارobasك مثلا هاد النومبر هذا اللي هو int وهاد المره غيكون out put. فوالا از نخدم خدمتي هاد المره. وهاد البارامتر هذا ندير ليه set. اذا نمشي هنا عند set هاد البارامتر اللي النومبر مثلا كونترول سي كونترول سي كونترول في ست هذه إيكالا. ناخد سميح ناخد هنا سيلكت مثلا كون سيلكت سميح سيلكت كونت بين قوسين. عندك سيدي فروم فيل وير سميح فهذه دائما عندي فيها إشكال. where ville point code région égale à arobase région contrôle C contrôle V. اذا هذا بروسيدور ستوكي عنده ان بارامتر دونطري وبارامتر دو سورتي. تقدر دير جوج ثلاثه اربعه ما عندناش مشكل. هذا هو الكود. اي نشوفوا دابا كيفاش نقدروا اكزيكيوتيو. فوالا اكزيكيوت الحمد لله مزيان. نشوف واش دار نيت واش تصايب. هو هذا probabilité ستورد وعندنا نيميرو دو فيل باغ نمبر دو فيل باغ ريجيون. اذا دابا نكزيكيوتي اكزيكيوت دابا نبغى نكزيكيوتيو خاصنا نكزيكيوتيو شويه. اذا اكزيك دي بي او بوان نيميرو nombre de villes par région. هي عندنا الحمد لله. بارامتر دونطري نعطيو 1 وعندنا فيرغول نحاولوا نديكلاريو مثلا ديكلار شي فاريابل arobase كامبي
انت ونحاولوا نديرو ليه اروباس كي عقلت على السانتاكس نومبر اوتبوت لا عقلت بحال كون هو السانتاكس. اذا ناخذ نشوفوا عاد سيلكت. اذا خصنا افيشيو هذه النتيجه هذه سيلكت افيشيو هاد اروباسك ام بي اذا نمشيو نشوفوا على الله. اذا سانتاكس انكوريكت فير هذه اذا فيرغول اعتقد فيرغول شوفوا هاد المره فوالا. اذا دو اذا هذا هو دو. اذا اش نديرو تن اكزيكيوت ولا اكزيكيوت البروسيدور ستوكي البارامتر دونطري سيباري بار فيرغول وهذاك الفاريبل سورتي اللي غيكون فيه النتيجه تنزيدو عليه اوتبوت ونكونوا ديجا مديكلارينو ونافيشيو اما نديرو ستات ولا نافيشيو. اذا شكرا على الانتباه ديالكم. والبروسيدور ستوكي راه بحال روكات يكفي انك تولي تعرف لي سانتاكس اللي تهمونا بزاف. هو السانتاكس كيفاش تقدر تكتب السميه ديالو لي بارامتر المسائل ديالك. فوالا. اذا شكرا على الانتباه ديالكم والى اللقاء. ميرسي.